هيشتغل معاك متصفح بكل البيانات بتاعتك. نرجع تاني للمتصفح بتاعنا. هتلاقي عندك هنا اول اوبشن سند اكس براوزر هيدر. ده بيبعت بيانات للمواقع ان انت شغال بالسوشيال براوزر. ليه؟ لان في مواقع بتقدم خدمات معينة، الخدمات دي ما بتظهرش غير للسوشيال براوزر بس. لو عايز تخفيها اخفيها، لو انت مش عايز حد يعرف انك شغال بالسوشيال براوزر. انما في خدمات كتير على المواقع اللي انتجريتد مع السوشيال براوزر، هتلاقي الخدمات دي مش هتشتغل الا لما تقول لهم ان انت شغال بالسوشيال براوزر. لان السوشيال براوزر فيه فانكشنز وفيه حاجات كتير جدا مش موجودة في المتصفحات التانية. اوتو كلوير كاش ستورج، ده بيروح يدلت الكاشنج بتاع كل بروفايل بتفتحه. يعني اي بروفايل تيجي تفتحه قبل ما يفتحه يروح يدلت الكاش. طبعا الكاش ده ساعات بياخد مساحات كبيرة، زي خصوصا لو في صور فيديوهات في داتا كبيرة، فالافضل تمسحه. بس احنا ليه مش بنمسحه؟ لان برضو في بعض المواقع بتحط في الكاش بيانات خاصة بالسيكورتي، فلو انت مسحتها هيقول لك سجل دخول تاني. فعايز تمسح وانت عارف شغل المواقع تمام، مش عايز خلاص لازم تبقى محترف وفاهم هل دي هتأثر على نظام اللوجن الخاص بالموقع بتاعك ولا لا. سيتنج باسورد، دي باسورد لو انت عملتها اي حد هيجي